المحروسة اختك مخطوبة شي؟ كل وحدة منكم بتبصم على حصتها وورقة طلاقها معها. بدي اشوفه لادهم لو شو ما خلفت، بدي اشوفه ما في كلام. ادهم بدهم يطهروه لابننا. باب الحارة يوميا خلال شهر رمضان المبارك.